يا بنت ما تزنيش كتير، قلت لك خلاص. اقسم بالله ما فاضي انا مش فاضي. ماشي سلام، بس دلوقتي سلام. بقول لك يا محمد، انت بتصدق في الموضوع اللي الناس كلها بتحكي عليه ده؟ موضوع ايه؟ اقصد يعني شارع السكة. انا سامع الناس كتير عمالة تجيب في سيرته كتير واللي بيحصل فيه. انا بدأت اشك في الموضوع ده. حتى انت يا عم ياسر بتصدق في الخرافات دي؟ يا عم الناس مش لاقية حاجة فبتقول لك اي حاجة وخلاص. تخاريف ايه يا عم محمد؟ ابوك الله يرحمه كان ينبهنا على طول منه، كان يقول لنا اوعوا يا ولاد تروحوا شارع السكة، لو عايزين تخرجوا اخرجوا شرق ما تخرجوش غرب. انت جاي تقول لي يا عم محمد تخاريف؟ ياسر ابوك كان بيخرف، ابوك كبر خلاص، كان على وش خريف، انت بتصدقه؟ انا ذات نفسي بقول لك مفيش اي حاجه. حتى لو ابوك خرف، الناس كلها خرفت يا عم محمد. لا، انا الموضوع ده لازم اشوف اتاكد منه صح ولا لا. انا مش مصدق الصراحه. تصدق بقى ما تصدقش، انا ورايا مشوار لازم امشي دلوقتي. يا ترى اصدق مين؟ اصدق محمد ولا اصدق الناس؟ بس انا الناس برضو بكلامهم ده خلاني اصدق. بكره برضو محمد لما يشوف بعينه هيصدق. لا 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 لا، انا لازم اكمل في الصبح احسن. انا عليهم صح كلامهم الجماعه اللي بيقولوا ده، لازم امشي. مين انا هذول مش راجعين. عايز اقول لك ان انا قاعد في الشارع بتاع السكه اللي انتوا كلكم خايفين منه وقلتوا بيحصل فيه جرايم وكده، ولا في اي حاجه، كله ده كلام كده. واقول لك على حاجه كمان، انا هروح لك السكه نفسها. تمام، هكلمك تاني، سلام. ده مين ده اللي قاعد ماضي؟ يا نهار اسود يا نهار اسود يا نهار اسود. يا ابني اللي جابك هنا الشارع ده انا مهران بخلص على الواحد مش بيسيبه خالص. هو مين مهران ده اللي انت بتقول عليه يا عم؟ والله يا صاحبي ده يعني راجل كان غلبان على قد حاله. والله يا ولاد الكلب سرقوا الجامع وتأمل انه هو اللي سرق لانه بيفتح الجامع هو بيده. ولاد الكلب كسروا الشباك بتاع الجامع، راح سرقوا الفلوس اللي في الجامع كلها لبسوها فيه، والناس مسكوه يا عيني وضربوه سلسيوه بالسلاسل. ودركيتي اول ما اجي يطلع تسمع دبة السلسلة كده، وقال الله يرحمه ما بيرحمش خالص من كتر الضرب والعذاب اللي عملوه والنار اللي كلته. يعني عذبوه عذاب محصلش، عشان كده روحه
مش هادية خالص، روحه شغالة بتهري. انا والله يا صاحبي، انا اخويا التوأم قال لي على المكان ده، هو اسمه ده شارع السكه، انا عارفه. ايوه. قال لي هو بيحصل فيه كلام وكده، انا جيت اتاكد عشان هو دوشني شارع السكه شارع السكه، انا جيت اتاكد. صراحه شفت حاجه على السكه لعبتني، خلتني اجري زي ما انت شفتني وخبطت فيك انت. انت مستحيل تمشي من هنا خالص، انا بيت القريب هنا، تبيت معي الليلة دي وبكرة براحتك تمشي في اي وقت. لا يا صاحبي، انا هروح زي ما جيت، انا مش عايز اتعبك، مش عايز ابقى تقيل على حد الصراحه. محمود، ايه في ايه مالك؟ حسيت حد طلع كده في الطرقة. انتوا عندكم حد؟ لا يا ابني، ما انا ساكن لوحدي، انت عارف الكلام ده، ما انا قلت لك قبل كده. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يا محمود، مش وقت دخول الحمام دلوقتي. معلش بقى يا صاحبي، الراجل مزنوق. ليه جابني معاك بس الشقة دي؟ كفاية ان هي في شارع السكة اصلا. معلش يا صاحبي. يا عم شقتك دي انا حاسس فيها حاجة مش طبيعية الصراحة. انا عايز امشي من هنا يا عم. ليه يعني؟ حصل لك ايه؟ حاسس كده ان في حاجات غريبة بتحصل. يا عم قدام النهارده وبكره بقى يتحلل متحلل يا عم. انا حاجة صح الصراحة لحد ما يجي النهار. انا مش هنام، معرفش انا لو نمت هيحصل ايه. خلاص براحتك، انا الصراحه هنام دلوقتي عشان الشغل والله لازم معاك. الو يا ابني، هنا اهو، تعال تعال. والله يا باص، انا رحت دراكتي المحكمة، قعدت مع الجماعة دول. صراحة الجماعة دول ولا كتلوا مهران ولا اي مهران. امال ايه القصه يا عم؟ القصة ما هي فيها، الجماعة دول لما جيوا قتلوه اصلا ما ماتش على ايديهم خالص خالص. لما راح المستشفى راحت عليه غيبوبة، نزلت عليه. فهم دول طبعا عملوا ايه؟ سابوه لما جيت حبسوه، ظلموه، قالوا عليه لانه مات، بس اللي طلع القاتل الحقيقي اصلا طلع اخوه. طبعا هتقول لي ازاي؟ لانه اصلا لما راح المستشفى كان الروح شغاله والنفس طالع وداخل. لقوا من المحاليل تحته الجرعه زياده، واللي كان يدخل ويطلع كان باين على الكاميرا بتاعت المستشفى اخوه. طبعا انا شفت الكاميرا قدام عيني، لانه كان بيعمل حاجات غريبه، كان بيحط ليمون وشوك وشعر تحت المخدة. كان الصراحه مظلوم جدا. انت مصدق ان هو بيطلع عفريت وكده؟ مستحيل، ده اصلا ما ماتش مقتول، ده مات من الجرعه زياده. ما ليه كلام الناس اللي بيقولوه ده حتى التوأم بتاعي اخويا مصدق في الحاجات دي. انا اقول له لا يا ابني مفيش حاجه، هو مصدق في الحاجات دي. فطبعا كان يطلع بالسلاسل. هو مين؟ هو باسل على اخوه عشان يبين انه اخوه قتل، وطبعا هو باصص على اراضي الناس. ده مفتري. يعني انا عايز افهم حاجه واحده، الارض بتاعت البلد اللي في الغرب فيها عفاريت ولا لا؟ ده مخاوي جن، واللي خلاني انا عرفت اكتر من الليمون والشعر اللي هو عامله. وطبعا في حاجه غريبه، لانه برضك بالليل وانا كنت في البرسمات بطلع فيهم. ما بعد كده رحت لقيت لك ده واحد قدامي، بس ده يمكن يكون مهران، لانه مهران ركز على صوابع رجليه في صباعين ناقصين، لكن ده اللي طالع ده لا يمكن يكون واحد مقتول، ده شيطان. انا بقول لك ايه، سيبنا من القصه دي وتعالى نروح الزرع بتاعنا، في شويه برسمات كده عايز لا لا يا عم، انا خاف، انا يا عم لا يا عم بس استرجل كده
مش انت ليك ارض برضه هناك؟ انا ليا ارض، انا هحاول ابيعها قريب من الحاجات اللي انا شفتها دي. يا عم انت في ارضك وانا في ارضي، لو في اي حاجه حصلت من ده على بعض. ما صراحة تخافش انا بس قلقان الصراحه. يا عم، ما تخافش. يا مرسل. محمود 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 يا محمود، ايه اللي حصل لك؟ محمود